هلا حبايب قلبي غوالي، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. تعالوا شوفوا التخريب مال اطفال، وانا وملسه دا نشوف حتى ملسه ما تسويها، بس باع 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 هذا شنو؟ اني بابا. انت تسوين هيجي؟ ايش عندك تسوين هيجي؟ بحالي دير بالك تسوين هاي السوالف. يا يابا، بحالة طاق البيض يابا. هاي شو يسوي ذولي؟ لك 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 هذولي. هسه انا قاعد اشوف ايش دير بالك تسوين مثلهم. لك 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 لك. هاي بالغرفة. يو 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 يو. هاي شنو هاي؟ بحالة طاب بالجدر ما هسه. باي باي، هاي شو يسوي؟ باي باي باي. اي تعال شوفي سنين لما تتباوع، تعال شوفي عشان سنين مو تسوون مثلهم، درباتكم. شنو هاي طلع؟ باي منسه منسه. لوك لوك لوك، بحاضر شو مسوي؟ هذا يشبه سيرين. هذا تشبهك. هاي شنو؟ هذا. هذا وين خالتي؟ هذا تشبه. هاي شنو؟ شوفوا دير بالكم تسوون هيك. هاي انا طلعت مقاطع حتى ما تسوون مثلهم. بعد شوي شاب الطحين. حبايبي، فضلوا وليس امرا، سووا لايك وسووا اشتراك للقناه.